الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى بلى وهو الخلاق العليم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم سبحان الله. سبحان الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم سبحان الله. سبحان الله. الذي جعل لكم
الشجر الأخضر نارا الذي جعل لكم من الشجر الأخضر فإذا أنتم منه توقدون الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم أوليس الذي خلق السماوات والأرض يقدر على أن يخلق مثلهم أوليس الذي خلق السماوات والأرض يقدر على أن يخلق مثلهم بلى وهو
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى وإليه ترجعون فسبحان الذي بيده ملكوت كل بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى
والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي أخرج والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه سنقرئك فلا تنسى إلا ما إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله